السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد عز الدين من سوريا، من ريف حمص. لاذي أقيم في تركيا منذ حوالي 6 سنوات. وفي يوم من الأيام كنت أتصفح على الفيسبوك، رأيت منشور للFBS وشاركت منشوري وكتبت الحلم الذي أتمناه. وبعدها عدة أيام تم التنسيق معي وما هو الحلم الذي تريده، وتواصلوا معي فريق الFBS وما هو الحلم الذي تريده. يعني أنا لدي مطعم وينقصني بعض العدة لإتمام عملي، وهي العدة التي أتمناها: براد لتبريد المواد، وماكينة لفرم الحمص، وماكينة لفرم الحمص الثلاثة. والحمد لله تم تحقيق حلمي ومساعدتي من قبل شركة الFBS، وها هي العدة الموجودة فيها. وأشكر شركة الFBS على مساعدتي وتحقيق حلمي. وأنا لم أتداول سابقا، ولكن بعد أن رأيت الدقة والتمييز سوف أتداول مع شركة الFBS.